سكاكين صناعة باكستانية بمعدن الدمشقي. المعدن هذا مصنوع بتقنية دمشقية. شنو هي التقنية الدمشقية؟ التقنية الدمشقية انه تجيب نوعين من المعدن، واحد منهم carbon steel والثاني stainless steel، تخليهم على بعض، تلحمهم، تعجنهم وتخبطهم حتى يطلع لك طبقات المعدن النوعين بهالشكل. فهذا كل خط تشوفه عبارة عن طبقة، هذه يسموها التقنية الدمشقية. مصنوع صناعة باكستانية يدوية. هنا مستخدمين لك نوع من الخشب، وهنا خشب قطعة من العظم. هذه السكين مصنوعة بهالصعوبة وبهالتعب، ايش قد تتوقع سعرها؟ سعرها 30,000 دينار. يجي هيك واحد مصلخ؟ لا، يجي وياها قرابها، تخلي السكينة بقرابها وتاخذها للصيد، تخليها بالحزام. فقطعة جميلة وحلوة، لكن الجودة مو عالية. احنا ما نبيع لك جودة عالية، بل نبيع لك معدن دمشقي أصلي. الجودة العالية يكون أسعارها تقريبا 200 دولار أو 300 دولار إذا سكينة بهالتصميم وبهالحجم بمعدن دمشقي بجودة عالية، وحتى يوصل أسعاره إذا جودة عالية جدا 1000 دولار، يعني 10 أوراق. لكن هذه احنا نبيع لك اياها ب 30,000 معدن دمشقي، نبيع لك اياه شرط أصلي الدمشقي، لكن مو جودة عالية، والقبضات خشب و full tang للأخير. فبسعر 30,000 تقدر تمتلك سكين بمعدن دمشقي، والمعدن الدمشقي ابحث وشوف عنه لأن معدن غاية في الروعة. للطلب والاستفسار راسلونا واحنا بخدمتكم، وحياكم الله.